السلام عليكم أصدقائنا أصدقاء فلسطين. اليوم إن شاء الله راح نبدأ في الدورة المجانية لتطريز الفلسطيني. راح نأكد إنه تطريز فلسطيني عشان حماية تراث فلسطين اللي كلها عم تنسرق. فراح نبدأ بهاي الدورة، عبارة عن سلسلة من الفيديوهات راح نبسط فيها التطريز الفلسطيني لنشر هاي الثقافة وهذا التراث الفلسطيني. طبعا الدورة عنا هي مجموعة من المحاور أو المواضيع اللي راح نتحدث فيها. أول فيديو أو أول محور حيكون غرزة البداية، وثم الخط العمودي. غرزة البداية في أول فيديو، ثم الخط العمودي، الخط الأفقي، بعدها الخط المائل واللي راح يكون إما صاعد أو نازل، الخط الصاعد أو الخط المائل النازل. بعدك رح نعمل تطبيقات عملية رح نعملها سوا على الفيديو خطوة بخطوة. للي ما بيعرف شو هو التطريز الفلسطيني أو كيف شكله بيكون، رح نحط مجموعة من الأمثلة في هذا الفيديو، والفيديو الجاي إن شاء الله رح نبدأ بغرزة البداية ونبدأ في الدورة تاعتنا بإذن الله.